هاي، انا موحى، صانع محتوى، نصنع محتوى ودائما نشارك يومياتي مع المتابعين تاعي، ندير تحديات معاهم ويموتوا على المسابقه. كيما اليوم مثلا مسابقة واحدة اخرى، هاتف تكنو كامون 40 المدعم بالذكاء الاصطناعي، وراح يكون لواحد منكم. الميزة الاولى اللي عجبتني في هذا التليفون خاصية flash snap، تصور لك اي حاجة تتحرك بسرعة وتحكمها بدقه، شغل صورتها وهي حابسه. و même صورت التليفون اكثر منه في السعر، بصح الصورة ما خرجتش بهذه الدقه. راك تغسل في الماعن، فجاة طاح لك التليفون، ما تخافش، التليفون هذا مضاد لاي انزلاقات مائيه. راك تكنس في امان الله وفجاة التليفون تنفح له ويطيح لك من الجيب، يا حسره، التليفون هذا la matière اللي مخدوم بها spécial ضد الصدمات. خارج من الدار ومخرج معاك power bank وتفكرت بلي التليفون هذا la batterie تاعو 5200 ملي امبير، باينة بلي راح ترمي ال power bank وتخرج. وفيه ميزة بزاف شابه، تطبيق ايلا المدعم بالذكاء الاصطناعي، تتحاور معها تعطيك حلول وتريقلي لك المشاكل اللي يواجهوك في التليفون. مرحبا ايلا، اضبطي لي المنبه على 6 صباحا. تم تعيين المنبه على الساعة. وباش تكون انت الفائز بهذا التليفون، ما عليك غير تابونيني وتابوني تكنو في انستغرام، طاقي ثلاث اصحابك وتبارطاجي la vidéo. السحب راح يكون السمانه الجايه. بالتوفيق للجميع.